السلام عليكم، نتمنى تكونوا بالف الف خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم كيش سهل مهل، كيوجد في 10 ديال الدقائق وكيجي لذيذ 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 بزاف، ما تشبعوش منه. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا الخبر. يلا تفضلوا معايا نشوفوا الطريقة ديال التحضير. غادي نحتاجو ل des tranches ديال pain de mie. كيف كتشوفوا معايا انا درت 6، نتوما كديروا على حسب عدد الافراد ديالكم. غنتكيو عليهم شوية بالظهر ديال المعلقة بهذا الشكل هذا، يعني كنحاولوا نغرقوا الوسط حتى كنحصلوا على واحد ال pain de mie داير بحال un fond de quiche. كيف غادي تشوفوا معايا دابا، يعني خصو يكون بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا داير بحال un fond de quiche، يعني غارق من الداخل. غادي نكملوا بنفس العملية مع les pains de mie اللي بقاو لينا، وغادي نمشيو نوجدوا l'appareil à quiche. عندي هنا جوج ديال البيضات كبار و100 غرام ديال القشده الطريه، درت نصف الحك ديال الشرقي. انا درت 6 ديال les pains de mie. الا كنتو غادي ديروا من 8 حتى ل 10 فكنصحكم ديروا 3 د البيضات والحك كامل ديال ال crème fraîche، يعني 200 غرام. donc عندي هنا بالنسبة للحشوه كديروا اي حاجة متوفرة عندكم في الدار، اي حاجة. والا كنتو غادي ديروا الخضرة كنصحكم دوزوها بشوية زيت الزيتون، لان الخضرة كتطلق الماء ديالها في الكيش. المهم هذه معلومة خليوها عندكم. donc كنخلطوا البيض مع ال crème fraîche، كيمكننا نديروا الفرماج، واحد الحفينه د الفرماج اختيارية، كنديروا الملحة والابزار حسب الذوق، كنديروا واحد راس المعلقة، يعني غير واحد القبيصه ديال الخميره اختيارية، يمكن لكم ديروها كيف يمكن لكم تستغناو عليها. كنديروا فوق les pains de mie ديالنا واحد شوية ديال المايونيز اللي كندهنوه في الوجه. بالنسبة les quiches فغادي نخلي لكم الرابط ديال les quiches اللي سبق لي وحضرت معكم بجوج ديال الحشوات مختلفين. غادي نديرو الطون اللي صفيناه من الزيت او من الماء ديالو بهذا الشكل. كيف ما قلت لكم في الحشوه كيمكن لكم ديروا اي حاجة متوفرة عندكم، كيمكن لكم ديروا les champignons، كيمكن لكم ديروا les crevettes، كيمكن لكم ديروا mortadelle، كاشير، اي حاجة متوفرة عندكم. هنايا درت زيتون اسود، يمكن لكم ديروا زيتون اخضر، يمكن لكم ديروا الكبار. كنديروا les tomates cerises في الوسط بهذا الشكل، وفي ثلاثة ديال les pains de mie الاخرين كندير surimi. كنديروا الفرomاج في الوجه، كيبقى اختياري، يمكن لكم ديروه كيف يمكن لكم تستغناو عليه. والا ما درتوش الفرomاج هنا وكان عندكم متوفر فرماج محكوك يمكن لكم ديروه مع البيض و la crème، فهو كيعطي واحد اللون جميل للكيش ديالكم. نعمروا les fonds de quiche ب l'appareil، يعني بالبيض مخلط مع la crème fraîche بهذا الشكل هذا. الفران ديالنا مسخن من قبل على 180 درجه. كنديروا شوية ديال الزعتر على الوجه كيعطي واحد المذاق رائع، وكندخلوهم يطيبوا لمدة ديال 10 ديال الدقائق حتى كنشوفوا واحد اللوين ذهبي جميل في الوجه بهذا الشكل. كيف ما كتشوفوا خرجتهم من الفران سخونين ولذاذين وكيشهيو. انا غادي نفتح معكم هاد الوحيدة هادي، يعني كتجي رائعة. وتخيلوا معايا الا درنا ال fromage mozzarella كيفاش غادي يجي. فكنتمنى تجربوهم وتردوا عليا الخبر. الا عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا j'aime، تبارطاجيوها مع احبابكم وصحابكم، والا كنتو جدادين في القناة ما تنساوش تابوناو معايا في la chaîne. الى الفيديو اللاحق ان شاء الله.